سلام كرتونرز، معكم توني كرتوني في فيديو A little reactivate your hips and put your ass out. Gotta put the roll in so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly out. Catch you at the club, your hips have got me feeling. Body talking through to me, but I think I bring the meaning. Now if you wanna roll with me, then there's a chance for you lady on the freeway. Catch me if you can, but give me in my ride. Still I'm just a simple man, all I want is money plus the fame. I'm a simple man, Mr. International, player with a passport, just like a Latin switch. Do anything you want. هاي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أن تكونوا بألف خير. المهم اليوم جبت لكم نظريات الكرتون الحلقة 2. لكن قبل أن نبدأ هذا الفيديو لا تنسوا أن تضغطوا على زر اللايك وزر السبسكرايب. خلونا نصل إلى 150 سبسكرايب في أقرب وقت ممكن، وهيا لنبدأ. الكرتون الأول هو كرتون لاغ راتس. آمل أنني نطقته بشكل جيد، لكن لا مشكلة. لاغ راتس كرتون ما منا لم يتابع هذا المسلسل المليء بالألوان والأطفال الذين يتحدثون مثل تومي وليل وفيل وتشاكي وأنجيلا. لكن النظرية تقول أن أنجليكا هي التي تتخيل الأطفال الآخرين، وأنهم من صنع مخيلتها، وأنهم بالحقيقة أطفال ميتين من الأساس. وأنجليكا هي الوحيدة الموجودة، ولم يكن لديها أصدقاء، فقامت بتخيلهم والحديث والتعايش معهم كي لا تشعر بالوحدة. وإن الطفل تشاكي بالواقع توفي مع والدته، ولهذا السبب شخصية والده تشارلز متوترة وخائفة بالمسلسل. أما بالنسبة للتوأم ليل وفيل، هم بالأصل طفل واحد، وتوفي في بطن والدته قبل معرفة جنسه إذا كان صبي أم فتاة، فاختارت أنجليكا أن يكونوا توأم واحد، صبي والآخر فتاة. وأخيرا الطفل تومي هو بالأصل غير موجود بالحياة، ونرى شخصية والده بالمسلسل دائما بالقابو يصنع ألعاب لولده الذي لم يأتي بالأساس، ونستنتج أن المغامرات جميعها كانت كذبة، وأن أنجليكا كانت تصنع هذا بمخيلتها لكي لا تشعر بالوحدة. أما الكرتون الثاني فهو كرتون وقت المغامرة. أنا شخص مريبا جدا، فلنعتقله. أنا لا أنكر أن هذا من أحد أجمل المسلسلات الكرتونية التي أتابعها، لكن ألا تلاحظون أنها غريبة بعض الشيء؟ التفسير الوحيد للأشخاص والعالم الغريب الذي نراه بالكرتون هو الإشعاع النووي. نعم، الإشعاع النووي. حرب الفطر الكبيرة خلقت وشوهت المخلوقات الغريبة التي نراها بالكرتون. حدثت تلك الحرب قبل آلاف السنين بالعالم، والناجين الوحيدين هما سايمون ومارسلين. لكن سايمون لم يمت من الصواريخ والقذائف، لأنه كان يرتدي تاج اشتراه من شخص غريب الأطوار، ومن حينها لم يتخلى عن التاج وأصبح يرتديه دائما. التاج كان لديه قوة خارقة، وكان السبب بنجاة سايمون، وهو الذي جعل سايمون يصبح ملك الجليد. وبعدها بمئات السنين ظهرت أرض تسمى أرض أو، وهي العالم الذي يعيش فيه فين وجيك. وفي إحدى الحلقات نرى أن فين وجيك أصبحوا بالعالم الآخر، وفي نفس الوقت نرى ملك الجليد يضحي بحياته لحماية العالم من الصواريخ والقنبلة النووية. عندما يضحي الملك الجليد بحياته ينفجر التاج ويغطي العالم بأكمله بالجليد، ويصبح الكوكب متجمد. لكن في العالم الأصلي نستطيع رؤية قطعة ناقصة من الكرة الأرضية، وهي نفس البقعة التي كانت تتواجد فيها أرض أو. أما وأخيرا كرتون السنافر. أنا أسرع. تحرك يا قوي، هيا تحرك. أنا أسن. دعوني أخبركم أنني كنت من عشاق السنافر ومن محبي لهم. طبعا أن الكرتون جميل جدا وممتع، لكن بعد هذه النظرية سوف تغير كلامك. النظرية تتحدث على أن السنافر يمثلون الحزب النازي لهتلر، ويمثلون جماعة الكي كي كي. هي منظمة متطرفة وعنصرية، وعنصريتها تجاه الأشخاص ذوي البشرة السوداء والديانات الأخرى. وكانوا يأخذون الأشخاص ذوي البشرة السوداء ويعذبونهم ويحرقونهم ويقومون بصلبهم. الغريب
الغريب بالموضوع أن قبعات السنافر تشبه إلى حد كبير قبعات جماعة KKK. حسنا، يمكن أن تكون مجرد مصادفة، لكن دعوني أخبركم بالمزيد أن رئيس جماعة KKK يكون رداؤه باللون الأحمر، وبنفس الوقت لون رداء بابا سنفور باللون الأحمر. السؤال الذي يدور بذهنك الآن يا عزيزي، ما الرابط العجيب بين الحزب النازي وجماعة KKK؟ سوف أجيبها أن الحزب النازي اتخذ مع جماعة KKK. أيضا يوجد تشابه كبير بين تحية السنافر وتحية هتلر. حسنا يا أصدقاء، لقد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. أخبروني عن النظريات، كيف المؤثرات والأشياء والأصوات. أحاول أن أقوم بنظريات مخيفة، لأن النظريات تدمر الطفولة وتدمر أشياء في القلب. لذا يا أصدقاء لا تنسوا تضغطوا على زر اللايك وزر السبسكرايب. كان معكم توني كرتوني، إلى اللقاء يا كرتونرز، يلا باي.